صباحو، معكم ماما نجاة من لبنيز كيتشن. اليوم الأكلة خصوصي لصديق إله زمان طالبها مني هالأكلة اللي هي الكوسة المحشي وبالصلصة. وبتمنى إنه تكون هينة عليك ولقيتها تلاقيها منيحة مثل ما أنا بعملها. وهلا اعملوا لي لايك حتى ما تنسوا، وما تنسوا كمان اللي ما عمل سبسكرايب يعمل سبسكرايب، واحضروني للآخر وإن شاء الله يعجبكم وتعجبكم الأكلة وتكون هينة. المكونات هن ل4 أشخاص: كيلو كوسة، كباية رز حبة صغيرة، وقية لحمة مفرومة، بهارات، ملح، زيت نباتي أو سمنة نباتية، عصير ليمون حامض، صلصة أو رب بندوري. عم قمع الكوسة لحتى غسلهم. هلأ بدي انقر الكوسة، بقيس قديش، بتركهم فراغ حتى ما فوتها للمنقرة، وانقر من تحت هيك، وببرم، بفوت نتفة صغيرة وببرم شوي وشوي. برا ما في منقرة، قلتلن منقرة التفاح طلعت كلها. كوسة محشي ببندورة بننقره أكتر. الحشوة فيكم تشوفوها على ماما نجاة لبنيز كيتشن. نحشي الكوسة بهاي الطريقة، نعمل هيك لننزل الرز واللحمة، لننزل الحشوة حتى نشوف قديش حشينا. اللي بحب الرز يكون مستوي كتير بنسميه نحنا مخبوص، أكتر نتفة صغيرة من النص، وبنعملها هيك للرز يصير موجود الحشوة بكل الكوسية، ما تضل بس تحت. هاي 3/4 بتطلع الرز مقلبن، ما بيسوى نكتر لفوق لأنه بيطلعوا الرزات من الكوسية بقلب الطبخة. مساندين كلهم على بعض هيك. الكوسة راسها مرفوع ما بتوطي راسها. بحط الملح وبخلط البهارات، بنحط المي، بشعل النار وبحط الصلصة وبحط الحامض وبغطيها لتغلي. غليت بخفف النار على الآخر، بنحط السمنة أو الزيت، بتاخد حوالي 3/4 ساعة، وبنغطيها بنتركها على نار خفيفة. هلأ بدي طل على طبختي لأشوف هالكوسة محشي شو صار فيه. خليني شيل كوساية، شيل وحدة صغيرة واقسمها، خليني جرب. استوت وطيبة كتير. بنترك الطنجرة بدون غطا، خليها تختر المرقة شوي، وهيك بتصير طعمتها أطيب. بكفي هالقد، بطفي النار، بشيل الكوسة بهاي الطريقة. لازم شيلهم حتى لو ما بدنا ناكلهم كلهم، شيلهم كلهم من المرقة لأنه بيتفزروا. وننتبه نحن وعم نشيل ما نقصقص الكوسيات اللي تحتها. تفضلوا كلوا معنا. خلصت طبخة الكوسة، إن شاء الله تكونوا حبيتوها. بتمنى اللي ما عمل لي لايك يعمل لي لايك إذا عجبته الطبخة، وأي شي بدكن إياه اطلبوه بالكومنت. مثل ما شايفين حدا بيطلب مني بالكومنت بعمل. كمان في الفيديوهات القديمة ما عم تفوتوا تحضروها، فوتوا شوفوها، كتير حلوة كمان. وفي أكلات متعددة، وفي أكلات يمكن ما بتعرفوها، يمكن بتعرفوها، في أكلات جديدة عليكم يمكن. ودايما اكبسوا سبسكرايب حتى اللي ما عامل سبسكرايب، وكبسوا على الجرس حتى تشوفوا الفيديوهات اللي دغري بدي أعملها. وهيك بتساعدوني لحتى يكبر رصيدي باللايكات. واهلا وسهلا فيكم، وباي.